بداية الحقيقة كثير من الأحاديث تناولت أن ما حصل سپاس في بۆیەوە. الأردن هو انقلاب، وحقيقة هو ليس انقلاب، هو عبارة عن بعض التحركات التي كان يقوم بها سمو الأمير حمزة لبعض العشائر والقبائل الأردنية، ولقاءات شەوی ڕابردوو مبتكرة أو لە ئەو بشكل مع کودەتایە حركات کە العشائر الأردنية. وكان يستمع سمو الأمير بحكم قربه من العائلة المالكة، حيث أنه الأخ غير الشقيق للملك عبد الله الثاني. وهذا القرب سمح لكثير من الأفراد اللي يلتقوا معه أن يبثوا همومهم ومشاكلهم لسمو الأمير من أجل نقلها لدوائر صنع القرار. كثير من هذه اللقاءات يعني وعديدة جدا، ولكن رسل في فترات محددة أن بعض هذه اللقاءات كانت تتجاوز بعض الخطوط الحمراء حقيقة فيما يتعلق بالاعتداء أو محاولة تحميل الحكومة الأردنية والأجهزة الأمنية الأردنية كثير من المشاكل التي تعاني منها الدولة الأردنية. وبالتالي هذه فهمت على أن هؤلاء الأشخاص يحاولوا أن يقوموا بتحركات لزعزعة الأمن والاستقرار في الدولة الأردنية. هو حقيقة ليس انقلاب، لأنه لا تنطبق عليه أي شرط من شروط الانقلاب. ليس هناك نخبة عسكرية ولا سياسية ولا حتى تجارية ولا حتى مذهبية. أيضا حتى الدعم الشعبي، أو خلينا نتكلم عن التأييد العاطفي الشعبي لسمو الأمير حمزة، لا يمثل هذا كتلة دكتور وليد تقف معه من أجل محاولة بەڵێ گەر هاوکارمان بتوانێت کە ئەو گفتوگۆی نێوانمان وەربگێڕێت دیان ئەگە گرفتێکی چارەسەری بکەن هاوکارانم. دکتۆر وەلید، گەر تۆ دەڵێیت شەوی ڕابردوو انقلاب نەبووە، کەواتە بۆچی شازادە حەمزە تۆمەتبار کرا بۆی کە هەوڵی انقلابی داوە، هەوڵی کودەتای داوە؟ چ شتێک وای کردووە کە ئایا گرفتەیە لە نێو بنەماڵەی شاهانە بەو بیانەوە ویستی بێتیان بیگرن، یان چ شتێک ڕووی داوە؟ كما ذكرت لك هو ليس انقلاب، وحقيقة ليس انقلاب، لأنه يعني ولا معيار من معايير الانقلابات العسكرية يمكن القول أنها تنطبق على ما حصل يوم أمس. هو عبارة عن اشتباه من قبل الأجهزة الأمنية المختصة، سواء المؤسسة العسكرية أو الأجهزة الأمنية الأخرى، بأن لقاءات سمو الأمير مع كثير من الشخصيات الوطنية، مع شيوخ العشائر الأردنية، والتي كانت سقوفها عالية فيما يتعلق سمو الأمير حمزة، يعني كما ذكرت لك هو ليس انقلابا، هو عبارة عن لقاءات مشتركة، وبالتالي لقاءات عديدة مع مختلف أطياف المجتمع الأردني. وبالتالي لا يمكن أن نطلق على ما حدث يوم أمس بأنه انقلاب، لأن شروط الانقلاب المتعارف عليها عالميا لا تنطبق. ليست أوي كدنو شو انقلاب الردابو، ولم يكن هناك يعني تأييد كبير وواضح لكثير من التحركات قامت فيها الحكومة الأردنية. وبالتالي كحكومة أردنية أنجام دابو انتباه من قبل الحكومة الأردنية لأي حدث يمكن أن يؤثر على الأمن والاستقرار الداخلي. أوي كحكومة أردنية دابو، أوي كأمان جدا، أوي كاستقرار أمنيات بولاتقا دابنكات. عبارة عن تقارير أمنية أن هناك بعض الشخصيات وبعض الحكايات التي يلتقي معها والأمير كانت سقوفها عالية وتوجه نقد مباشر إلى الملك عبد الله وإلى الحكومة الأردنية، وأنها السبب تعاني منها أصوات الأردني. وبالتالي فسرت هذه السقوف العالية بأن هناك تحرك